Salam alaikum, Mac Infinitis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché, غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو marché ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب l'équilibre فيه. من بعد ما شفنا في la première vidéo le marché de concurrence pure et parfaite, في هاد la deuxième vidéo غادي نطرقوا le marché du monopole simple. Alors, باش كنهضروا على le marché du monopole, كنهضروا على l'existence d'une seule entreprise في le marché qui offre le produit. إلا عقلتو معايا في la première vidéo بخصوص le marché de concurrence pure et parfaite, قلنا بلي puisque كاين بزاف ديال les entreprises, chaque entreprise هي بمثابة واحد لاطون par rapport au marché. Donc l'entreprise هي un price taker. Mais هنا tant que كاين une seule entreprise, غادي تكون une certaine souveraineté ديال هاد l'entreprise en situation du monopole. Donc l'entreprise fait le marché كتكون price maker, يعني هي اللي كتحدد le prix. وكاين deux types de monopole. كاين المونوبول simple, يعني كتكون une seule entreprise في le marché وكتبيع le marché كامل بنفس الثمن. وكاين le monopole discriminant, هنا كتكون une seule entreprise عاوتاني في le marché, mais هاد l'entreprise كدير واحد la discrimination par le prix, يعني كتبيع مثلا في واحد la région A بان prix وفي la région B بان autre prix. وفي هاد la vidéo غادي نركزوا اكثر على المونوبول simple وغادي نخصصوا une autre vidéo pour le monopole discriminant. بالنسبه لليكيليبر في لو مارشي دو مونوبول ما كيكونش عندنا بحال لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت واحد ليكيليبر ا كور تيرم وواحد ليكيليبر ا لون تيرم, حيت انا اصلا ما كتكونش عندنا ديك ليبوتيز ديال ليبر اونتري. Et pour calculer l'équilibre fait le marché du monopole, on vérifie l'égalité suivante اللي هي coût marginal égale recette marginale. مع العلم أن الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال والغوسيت مارجينال هي الاشتقاق ديال الغوسيت توتال. وباش نفهموا كيفاش كيتحسب ليكيليبر في هذا لو مارشي نديروا واحد ليكزارسيس. الوغ نفترضوا بلي عندنا واحد لونتربريز اون سيتوياسيون دو مونوبول وعندها لا فونكسيون دو كو توتال s'écrit comme suit, donc 0,1 x au carré زائد 10x زائد 36000. Alors, la fonction de demande est de x égale ناقص 5p زائد 10500. La première question est déterminer l'équilibre du monopole, ou la deuxième question est déduisez le profit. Alors, comme on a déjà, باش نحسبوا l'équilibre في le marché, كنديروا coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal هو la dérivation ديال le coût total. Alors le coût total, la fonction ديالو في هذا l'exercice هي 0,1 x au carré زائد 10x زائد 36000. الاشتقاق ديالها هو 0,2 x زائد 10. Alors دابا ندوزو للغوسيت مارجينال. كما كنعرفوا ديجا بلي لا غوسيت مارجينال هي لا ديريفاسيون ديال لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال. والغوسيت توتال هي لا كونتيتي فوندو فوا لو بري. وعندنا ديجا في لي دوني بلي la fonction de demande هي ناقص 5p زائد 10500. Donc dans un premier temps, هذيك la fonction de demande غادي نوليو نكتبوها comme étant la fonction inverse de demande. Alors باش كنقولوا la fonction inverse de demande يعني كنكتبوا ديك la fonction de demande comme étant p égale. Donc عندنا كما قلنا ديجا la fonction de demande هي x كتساوي ناقص 5p زائد 10500. Donc la fonction inverse ديالها هي p كتساوي ناقص 0,2x زائد 2100. Donc هاد ناقص 0,2x زائد 2100 هي لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. وكما قلنا الغوسيت توتال كتساوي لو بري فوا لا كونتيتي. دونك حنا ديجا حسبنا لا فونكسيون انفيرس ديال لا فونكسيون انفيرس دو دوموند. دونك شنو كنديروا هذيك لا فونكسيون انفيرس دو دوموند اللي هي بي ايغال كنضربوها في اكس اللي هي لا كونتيتي. دونك غتخرج لنا هنا في هذا لو كا لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال كتساوي ناقص 0,2 x au carré زائد 2100 x. كما قلنا حنا ما كنقلبوش على الغوسيت توتال, كنقلبوا على لا غوسيت مارجينال اللي هي الاشتقاق ديال لا فونكسيون ديال الغوسيت توتال. دونك في هذا لو كا الغوسيت مارجينال كتساوي ناقص 0,4 x زائد 2100. الوغ دابا مور ما حسبنا الكو مارجينال والغوسيت مارجينال اون لي كونفرونت. دونك خرجنا الكو مارجينال هو 0,2 x زائد 10 والغوسيت مارجينال هي ناقص 0,4 x زائد 2100. دونك غادي يخرج لنا 0,6 x كتساوي 2090. دونك x كتساوي 3483. دابا ملي لقينا لا كونتيتي باش نلقاو لو بري كنعوضوا ديك لا كونتيتي في لا فونكسيون انفيرس دو دوموند اللي هي ناقص 0,2 x زائد 2100. دونك في هاد لو كا غادي يخرج لنا باللي لو بري كيساوي 1403. الوغ من بعد ما حسبنا لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر في المارشي دو مونوبول ديالنا, دونك دابا غندوزو نحسبو لو بروفي. الوغ لو بروفي بو امبورط لو مارشي كيساوي recette totale ناقص coût total.
دونك الغوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي، دونك 3483 فوا 1403 ناقص الكو توتال، وهنا كنمشيو لا فونكسيون ديال الكو توتال ديالنا ونعوضوا الاكس بديك لا كونتيتي اللي خرجت لنا اللي هي 3483. دونك في هاد لو كا غادي نلقاو باللي لو بروفي كيساوي 2,602,690. وديما ملي كنكونوا كنخدموا لا ميكرو ايكونومي ما خصناش نساو بلي راه حنا في لا ميكرو ايكونومي ماشي في لي مات. دونك اوتوماتيكمون الكوبي اللي غادي نبريزونطيها ما غاديش يكون فيها غير الحساب. اون فوا نكمل ليكزيرسيس ديالي خصني ندير واحد الكومونتير لتحت. دونك في هاد لو كا مثلا نقدروا نقولوا بلي ليكيليبر ديال المونوبول كيتحقق بلا برودكسيون ديال واحد لا كونتيتي ديال 3483، وبان حنا نبيعوا هاد لا كونتيتي بان بري يونيتير ديال 1403. Et le monopole fait le cas réalise le gain ديال 2,602,690. Alors, pour récapituler, le marché du monopole qui يكون مطلوب منا le prix ou la quantité ou le profit à l'équilibre, كتكون عندنا في les données واحد la fonction ديال coût total ainsi que la fonction de demande. هذيك la fonction de demande كنردوها comme fonction inverse de demande، يعني في عوض ما كانت مكتوبة la quantité en fonction du prix كنردوها le prix en fonction de la quantité، ومن تما كنخرجوا la fonction de recette totale اللي هي le prix fois la quantité، وكنديروا لهاد الفونكسيون ديال recette totale la dérivation pour avoir la fonction de recette marginale، وكنديروا également la dérivation ديال le coût total باش نلقاو le coût marginal et on confronte le recette marginale ou le coût marginal، وموراها كنخرجوا la quantité d'équilibre ومن تما كنستنتجوا le prix d'équilibre بان حنا نعوضوا ديك la quantité اللي لقيناها في la fonction inverse de demande. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي زيتيديون. اي بيان سور سي vous avez des remarques ou des questions, n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao.